السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور تو الموند، معكم بروف نبيل في فيديو جديد. كما كتشوفوا قدامكم هذا الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2011. Je vais essayer de corriger deux questions اللي هما compléter l'état des titres ou faites les écritures ou enregistrer comptablement les régularisations relatives au titre de participation et au titre et valeurs de placement كما درنا في la vidéo précédente. Donc سيروا شوفوها باش تزيدوا تستافدوا. Très bien. Donc avant de commencer, j'aimerais bien faire une remarque اللي هي كاينه في هذا لو تيب d'examen national. تيعطيوكم هنا ان دوكيومون نيميرو 1 اللي هو اكستري دو لا بالونس افون انفونتير. واذا لاحظتوا معايا هذا الاكستري دو لا بالونس فيه لا بروفيزيون وفيه لو ستوك ماتيير بروميير وفيه لامورتيسمون. دونك هاد لا بالونس افون انفونتير ا شاك فوا فاش نبغي ندير que ça soit compléter les tableaux ou les écritures, que ça soit في الستوك ولا l'amortissement ولا البروفيزيون، راه ضروري كنرجع ليه. علاش؟ حيت فيه دي زانفورماسيون ديال لاني 2009. علاش؟ حيت هنايا افون انفونتير. دونك الا حطوا لكم واحد لا بالونس وفيه كاع لي كور اللي عندكم، يعني بروفيزيون امورتيسمون، ضروري اشاك فوا تبداو ترجعوا. اما الا هنا لقيتو غير لامورتيسمون راه كيكون هذاك لا بالونس كونسيرن جوست لامورتيسمون. دونك فيت اتونسيون لهاد لو تيب ديكزامان ناسيونال. الوغ باش تزيدوا تفهموا هاد لا غومارك اللي قلت لكم، شوفوا معايا الامتحان الوطني الموحد الدوره العاديه 2014. شوفوا لا بالونس كيفاش دايره. دونك الا شفتوا معايا لا بالونس هنايا دوكيومون نيميرو 1 اكستري دو لا بالونس افون انفونتير، ولكن شنو كاينه قبل منه؟ قبل منه امورتيسمون، يعني هذا خاص غير بالامورتيسمون، ما غتلقاوش فيه البروفيزيون. شنو كتبين عاوتاني هنايا؟ اكستري دو لا بالونس افون انفونتير 2013. شوف شنو كاتبين هنايا فوقو بروفيزيون اي ستوك. دونك هنايا مفرقين. في 2011 راه داروا اون بالونس واحد ديال كلشي. دونك فيت اتونسيون بحال هادشي. راه علاش قلت لكم هكا؟ حيت لي زيليف اشاك فوا كيبغيو يقلبوا على لونسيان بروفيزيون ما كيلقاوش، كيقول لك منين غادي نجيبها الوغ كو لا بالونس راه كاين هو الاول في. Alors, on commence notre correction. Donc, on va essayer de remplir l'état des titres et par la suite, on va essayer de faire les écritures comptables. Très bien. Donc, maintenant, on va passer à la lecture des énoncés. ضروري هاد l'étape هادي في الامتحان الوطني، ضروري دير واحد 5 minutes de lecture concentrée على l'énoncé. Donc, كما كتشوفوا هنا عندي دي تي بي اللي هما le nombre 360, prix d'achat unitaire 840, يعني je les ai achetés à 840, ou le cours ديالهم في le 31/12/2010 هو 816. دونك الا رجعت لا فيديو بريسيدونت غادي نعرف بلا راه هاد لو كور هذا هو الثمن ديالهم في هاد لو مومون في لا بورس دو كازابلانكا. و بيان سور لو نومبر دو تيتر سي دي، جي فوندو 150 titres de participation cette année. Très bien. إلا لاحظتوا معايا هنا il y a pas de prix de vente ما عطينوناش في هذا الامتحان الوطني، وغادي نشوفوا باغ لا سويت لامباكت ديال هاد المعطيات اللي ما كاينينش على لي زيكريتور كونطابل. نبداو. الوغ سي دي اون ا فوندو 150 تي بي. دونك شحال غادي يبقى عندي؟ غادي يبقاو عندي 360 اللي هو التوتال موان 150 اللي باعت، دونك الكونسيرفي هما 110. تري بيان. اول حاجه نديرها هو البروفيزيون نوفيل ديال لي سي دي. ما كايناش. علاش؟ حيت قلنا الا تباعوا ما كيبقاش فيهم واحد لا بروفيزيون وما كتبقاش واحد لو دوت ولا واحد الشك اونفير هذاك الشيء اللي تباع. اللي باقي عندي وي غادي نبقى شاك واش غادي يمشي ليا من الثمن ديالو لا بيرت، ولا اللي تباعوا راه ما غاديش يكون فيهم واحد لا بيرت. علاش؟ حيت صافي بعتهم. تري بيان. دونك بالنسبه لا بروفيزيون 2009 هنايا الا رديتو معايا البال لو كور ديال 2009 ما كاينش. هنا كيجي لو رول ديال لا بالونس افون انفونتير. هاد لا بالونس افون انفونتير غادي نمشي نقلب على البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون. هي هادي. شحال لا بروفيزيون القديمه؟ هي 6480. هاد 6480 شنو غندير ليها؟ هو غادي نحاول نحطها في السي دي وفي الكونسيرفي او ميم طون. علاش؟ حيت العام اللي فات ديال حيت هادو افون انفونتير 2010 سيتادير 2009. دونك 6480 سا كونسيرن لا كونتيتي كامله اللي هي 360. علاش؟ حيت ديك الساعه باقي ما بعناش، باقي ما ولاتش 150 سي دي و 210 كونسيرفي.
Donc, automatiquement, 6480, ça concerne 360 كاملة. Puisque ça concerne 360 كاملة, وحنايا هنا le tableau عندنا 150 مفرقة و 110 بوحدها. Donc, on va essayer de faire الطريقة الثلاثية باش نقسموا هذيك 6480 على 150 على 210. Très bien. شنو غادي ندير؟ واحد لا ميثود تعلموا ليها بقاو ديروها ديما، هي كندير 6480 جو في لا ديفيزي بار لو توتال اللي هو 360. داكشي اللي غادي يخرج ليا جو في لو ملتيبليي بار هادوك لي كونتيتي اللي مقابلين مع لا لين اللي انا خدام فيها اللي هي بحال دابا هنايا 150، وهنايا ندير لا ميم شوز 6480 sur total 360. فوالا ندير فوالا دونك فوا شنو مقابل معاها 110. دونك الا درنا التوتال ديال 2700 مع 3780 غادي تعطينا بيان سور 6480. دونك 6480 ديال 150 ديال 360 ديال التوتال. كيفاش فرقتها؟ درت هذيك الطريقه اللي شفتوا ولات 2700 هي اللي صغيره، علاش؟ حيت 150 صغيره، و 3780 لا بار الكبيره غتاخذها 210 وكنكون ساليت لي البروفيزيون ديال 2009. ندوز دابا البروفيزيون ديال 2010. هنا بويسك عاطيني لو كور دوك كنخدم به، غنشد البري داشا ندير العلاقه موان لي لو كور اللي هو 816 فوا ملتيبليي بار 210 اللي عندي في الكونسيرفي، وغادي تكون هي 5040. دونك هذه هي الطريقه، وباقي غادي نعاودوها حتى في لي تي في بي بور بيان كومبروندر. تري بيان. دابا غادي نشوف 2700 كنت شاك في 2009 وما بقيتش شاك. دونك هنا إليا انولاسيون، والانولاسيون ديما كتمشي بالريبريز. كندير جو دوا انولي ديك لا بروفيزيون ديال 2009 حيت ما بقاتش اون بروفيزيون في 2010. تري بيان. في 2009 هاد الكونسيرفي في 2009 كانت 3780 وولات 5040. دونك الا ولات 5040 يعني تزادت لا بيرت، ولا تزادت لا بيرت يعني خايبه لينا. وهنايا عندنا اوغمونطاسيون. دونك الاوغمونطاسيون ديما كتمشي مع دوطاسيون، وديما كنسبق هذاك لو مونطون اللي كبير كنقصو من الصغير باش ما تكونش عندي بالموا. وغادي يكون عندي هي 1260. ندوز دابا لي تي في بي. لي تي في بي عاوتاني عندي 285 بعت منهم 135. دونك غندير 135 في سي دي بيان سور، وهنايا بيان سور راها كونسيرفي. تري بيان. دونك شنو غندير دابا؟ 285 اللي هي التوتال موان 135 اللي تباعت، دونك غادي تبقى عندي 150. بيان سور غادي نجي لا بروفيزيون جديده ديال سي دي، دونك ما كايناش، وندير لا ميم شوز هنايا في 2009 بالنسبه لهنايا. دونك انايا خدام بروفيزيون ديال تي في بي، نمشي نقلب عليها في لا بالونس. عندي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون 1140. دونك هاد 1140 راها ديال 285 تيتر ديال العام اللي فات، باقي ما تباعوش ديك الساعه. دونك شنو غادي ندير؟ ندير لا ميم شوز الطريقه الثلاثيه كما قلنا. ناخذ هذيك 1140 نقسمها على التوتال اللي هو 285 و جو في لا ملتيبليي بار هذوك لي كونتيتي اللي اون فاس ليهم في لا لين اللي هي 135. تري بيان. دونك ندير لا ميم شوز بالنسبه لهنايا 1140 سور 285 اللي هو التوتال بيان سور، اي جو في ملتيبليي هادشي فوا 150 اللي هي اون فاس ليهم. دونك ديما ردوا البال، ديما هذيك اللي صغيره خصها تكون عندها لا باغ صغيره، والكبيره خصها تكون عندها لا باغ الكبيره. تري بيان. نمشي دابا نحسب لا بروفيزيون ديال 2010. نمشي للبري داشا اللي هو 456 موان 444 multiplié par les titres conservés اللي هما 150 وغتكون عندي 1800. دونك لا ميم شوز هنايا جو في انولي هذيك 540 حيت ما بقاتش بروفيزيون في 2010، لا نوفيل بروفيزيون ما كايناش. وبيان سور هنايا غادي نشوف كان لو دوت كانت لا بروفيزيون 600 ولات 1800 يعني تزادت اوغمونطاسيون. دونك
il y aura une dotation بالفرق entre les deux كما قلت لكم نبداو بالكبير فوالا وهنايا كتكون عندي 1200 كنكون ساليت ليطا دي تيتر دونك نبداو لي زيكريتور غنبداو بلي دوطاسيون ولي ريبريز ديال لي تي بي هما الاولين كما درنا في لا فيديو بريسيدونت دونك كما كتشوفوا معايا هنايا عندي 2700 كوم ريبريز غادي نمشي ليكريتور ديال الريبريز قلنا الريبريز ديما كتكون في الكريدي والدوطاسيون ديما كتكون في الدي بي وهذا لو كونت هذا هو اللي كيمشي للدي بي الا كانت مع الريبريز وكيهبط للكريدي الا كانت دوطاسيون تري بيان دونك غنمشي شحال عندي في الريبريز 2700 دونك باغ برينسيپ par respect du principe de la partie double خاص يكون débit égal crédit donc غادي تكون 2700 في débit و 2700 في الكريدي و bien sûr في الدوطاسيون غادي تكون 1260 وحتى في الكريدي 1260 كنكون ساليت لي زيكريتور ريلاتيف للدوطاسيون و الريبريز ديال لي الوغ نبداو لي زيكريتور ريلاتيف لا سيسيون ديال لي تي بي دونك انايا هنايا جاي اسيي باش نحط لكم الغاتراباج ديال 2010 اللي هو اللي درت ليه الكوريكسيون في لا فيديو بريسيدونت ديال تي بي و تي في بي غير باش نوريكم واحد القضيه تردوا ليها البال في الامتحانات الوطنيه تري بيان دونك بالنسبه لهذا ليكزامان اللي هو اوردينير 2011 ما كتبوش لينا هاد لا فراز هادي اوكون اكريتور نا ايتي كونستاتي وما داروش لنا دي زافي ديال السيرفيس بانكير دونك اوتوماتيكمون شنو خصني نستنتج بلا هاد ليكريتور ديال لا سيسيون راه ما كايناش دونك كما قلت لكم في لا فيديو بريسيدونت الا كتبوا لنا هاد اوكون اكريتور نا ايتي كونستاتي راه كندير هاد لي دو يعني لا سيسيون و السورتي الا ما كتبوش ليا هاد لا فراز راه كندير غير هاد ليكريتور الثانيه وديما الا ما كانتش هاد لا فراز راه ما كيكونش معاها لا كوميسيون وما كيكونش معاها البري دو فونت ويقدر الا كان البري دو فونت المهم الا داروه تما المهم حنايا غير هاد لا فراز ضروريه باش ندير هاد ليكريتور الاولى الا ما كانتش راه كندير غير ليكريتور ديال السورتي دونك بويسك هنايا في اوردينير 2011 راه ما كايناش دونك غادي ندير غير ليكريتور دو سورتي دونك اوتوماتيكمون غادي ندير هنايا غادي نجي نكتب البري داشا كما قلنا ديما في السورتي كندير البري داشا اللي هو 840 فوا الكونتيتي فوندو اللي هي 150 وكنعاودها جوج المرات هنايا دونك 840 فوا 150 و بيان سور هنايا لي دات راهم 2010 حيت حنا خدامين في ليكزرسيس 2010 دابا منين سالينا لي تي بي دونك درنا لي زيكريتور ديال لا سورتي وديال الدوطاسيون ريبريز ندوزو لي تي في بي تري بيان دونك كما كتشوفوا معايا هنايا لي تي في بي عندي ريبريز ديال 540 وعندي دوطاسيون ديال 1200 دونك نبدا عندي هنايا ريبريز غندير 540 بيان سور كما قلنا باغ برينسيپ دو لا بارتي دوبل ريسبي دو برينسيپ خاصنا نديرو يكون دي بي ايغال الكريدي دونك ندوز لهنايا دوطاسيون 1200 دونك نرجع عاوتاني نقول واحد القضيه بلا بالنسبه لا سيسيون ديال تي في بي هنايا ما غتكونش كما شفنا في لا فيديو بريسيدونت ليكريتور ديال لا سيسيون راها في تي في بي كتكون غير وحده كيكونش فيها هي حيت ماشي ايموبيليزاسيون باش يكون فيها لا سيسيون لا سورتي دونك غتكون فيها ان سول اكريتور هاد ليكريتور كتكون الا عطاونا هذيك لا فراز ديال اوكون اكريتور نا ايتي باسي ولا عطاونا لو سيرفيس بانكير ولا البري دو فونت دونك نرد البال راه الا ما كانتش هذيك ليكريتور راه ما كنديرش ليكريتور دو سيسيون كنكون كملت هاد لوردينير 2011 كنكون ساليت لي زيكريتور كاملين علاش حيت لي زيكريتور ديال لا سيسيون ما كاينينش في هاد ليكزامان علاش انايا جو ريبيت ردوا البال حيت ما كايناش هذيك لا فراز ديال aucune écriture n'a été passée par le comptable. Donc je vous souhaite bon courage, الله يوفق الله ييسر الامور ان شاء الله حتى لا فيديو
you.